السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال. فيديو جديد ويوم جديد. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. يا رب تكونوا كويسين وبأحسن حال. انا بجد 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 مبسوطة جدا منكم على التعليقات الحلوة، كلها عشان ايجابية. انا كنت موجوده في الفيديو بس. لا حفظت لكم عشان انا كنت موجودة في الفيديو بس. بشكركم جدا جدا جدا. ربنا يخليكم ليا وربنا ما يحرمني منكم ابدا، وربنا يبسطكم زي ما انتم ما بسطتوني. ربنا يسعدكم، ربنا يفرح قلوبكم، ربنا يا رب يديكم كل اللي انتم بتتمنوه، كل اللي انتم بتتحققوه يا رب، ويوسع رزقكم يا رب. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه. عايزه بقى لايك للفيديو وشير للفيديو واشتركوا معايا في القناه وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد يا احلى اخوات في الدنيا. تعالوا هنشوف عشان كل الناس تسمعني. خليك يا كلام. حاضر. كيوت. كيوت. يا جماعه على فكره انا زعلانه منكم يا جماعه، عشان المره اللي فاتت محدش قال لي كل سنه وانت طيبه. كان عيد ميلادها 6/2. اول امبارح. النهارده 9، بقاله 3 ايام. بقى 3 ايام. تمت كام سنه؟ 18 سنه. تعالى نبدا الفيديو. تعالي بتصوتي نبدا الفيديو. محدش قال لي على عايزين في الفيديو كله. محدش قال لي على اللي بتاع الضوافر. عايزين كل الفيديو دوت كل الناس تكتب لها تعليقات كل سنه وانت طيبه يا بطه. تمام، عشان هزعل لو محدش. تعالوا بقى شوفوا كنا هنعمل. استني بقى يا بطه، هنشوف كنا هنعمل ايه. يا جماعه خشوا اشتركوا في قناتي. خشوا اشتركوا في قناتي. اسمها ايه؟ فاطمه مصطفى بالعربي وبالانجليزي، هتلاقوني حاطه صوره لابسه فستان ابيض. تمام، تعالوا بقى نشوف كنا هنعمل ايه. احنا دلوقتي جبنا القوارع. طبعا اول ما صحيت من النوم ولعت عليها عشان خاطر دي بتاخد وقت جامد جدا، بتقعد بالثلاث 4 ساعات بالخمس ساعات كده يعني، بتاخد وقت. طبعا مسكتها، كنت فكيتها طبعا ومسكتها نقعتها في اللهم صل على النبي في ملح وليمون طبعا. وقبل ما اشيلها بنقعها في ملح وليمون لان انا جايباها من الفريزر يعني. ولعت عليها طبعا اللهم صل على النبي، حطيت شويه ميه غليهم ورحت بعد كده ولعت على الميه غليت، رحت ايه غسله الكوارع شطفها تاني ورحت مولعه عليها. اللهم صل على النبي. طبعا حطيت فيها في قلبها ورق لورا لورا وحطيت كبابه صيني عشان محدش يفهم، بس انا كبابه صيني، وحطيت فيها حبهان عشان تعمل ريحه شويه وتبقى طعمها حلو وريحتها حلو. ولما بدات تغلي شويه كده غلط، لما بدأت تغلي شوية رحت حاطه لها معلقة سكر كبيرة عشان تستوي بسرعة. طبعا بقيت داخله بقى على سوا، قلت بقى ايه اما اعمل الباميه. طبعا عشان انا عاملاها احطها في قلب الباميه. عملت بقى الباميه ازاي؟ صفرت البصلايه وبعد كده حطيت عصرت القوطه، حطيتها عليهم معلقتين صلصه وشويه دقه فلفل اسمر، ورحت ايه حطها على تغلي فيها شويه كبيره بتاع ساعه او ساعه ونص. طريقه ايه الباميه دي؟ طريقه عمل الباميه. وبعد كده رحت حاطه لها الشوربه زيدها برضو بشوربه يعني. حاطه لها شوربه اللي هي بتاعت الديك كانت عندي، وحاطه الشوربه بتاعت الديك. انت عملتي ديك اللي انا كنت عاملاه من كام يوم ده في الفيديو وانت كلت منه. ما انت واكله منه. يا لا وانا فاكراها فرخه مش ديك والمصحف. ده الديك. يا نهار ماشي. المهم بقى ايه، رحت انا ايه زيدها بقى بشوربه الفرخ. يا رب لا سوري شوربه الفرخ والله فكرتيني. الفرخ اللي بتاكل بيضه اللي انا بحبها يعني. ورحت انا بقى ايه زيدها بالشوربه. ورحت بقى ايه بعد ما زدتها الشوربه غليت، رحت ساقطه في قلبها الباميه دي يا جماعه بالذات لو هتطبخوها هتخرجوها من الفريزر حطها في قلب الشوربه على طول، ما ينفعش تسيبيها بره لانها بتسود. شايفه بقى اول اهو بس اول ما حطيتها في الشوربه بس بقلبها زي خضره جنه ازاي، وطعمها تحفه تحفه تحفه. ايه دي بقى؟ الباميه مش كان طعمها حلو؟ عشان كان طعمها جميل جدا. انا عايزه اشكركم كلكم لا شاريها من بره جدا. مش عاجباني طالما مش من عند جدي، مش عاجباني. تمام، ما بحب باميه جده. والله اي حاجه يا جماعه والله العظيم. انا عايزه اشكركم كتير جدا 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 على الفيديو اللي فات، التعليقات بتاعتكم الحلوه. ربنا يخليكم ليا وما تحرمش منكم ابدا يا جماعه. اي جدا ما بيعمل اي حاجه والله العظيم في الارض بتاعته بتبقى مسكره، سبحان والله العظيم ما اعرف ازاي، بس بحسها مسكره كده. مش عشان جدي والله، بس هو بحس ان الاكل بتاعه مسكر كده سبحان الله. لان بيسقي ميه حلوه. في ناس بتسقي ميه، هو بيسقي ميه الترع، في ناس بتسقي ميه الرشاح، عشان كده بتبقى طعم الاكل مش حلو. ميه الايه؟ الرشاح. يا ميه الترعه دي حلوه. دي حلوه. الناس بتتوضى وتصلي بيها اللي هم بيبقوا في الاراضي يعني وكده. فالمهم بقى ايه،
فطعم الباميه كانت مسكر جدا على فكره. كل ما تغلي الباميه كل ما تسكر، كل ما تغليها كل ما تسكر. هي الباميه نظامها ما كده. ممكن تتهري. لا يعني مش تغليها، يعني كل ما تقعد في التلاجة وتسخنها تسكر اكتر، كل ما تقعد في التلاجة وتسخنها تسكر اكتر كده. فاهم تتهري يا قصدي؟ جماعه. لا ما تتهريش. وطبعا بقى ايه، الباميه استوت وغرفتها وكان طعمها تحفه تحفه تحفه. الكوارع برضو استوت وكان الاكل كان جميل جدا جدا، وكان ريحته تحفه بصراحه، كان طعمه حلو قوي. كلنا عجبنا الاكله بصراحه، وكان ريحتها حلوه قوي جدا. اللهم صل على النبي. ولما استوت بقى بدأنا حطينا بقى ايه، بدأنا حطينا الكوارع في طبق والباميه في طبق، وبعد كده حطينا شويه اللهم صل على النبي شويه لفت معاها. كان الاكل يا جماعه اقسم يمين بالله طعمه خطير. ريحه، بصوا شايفين الباميه وهي سخنه مولعه ازاي. طبعا كان الاكل طعمه حلو. بصوا شايفين العيش والباميه والكوارع والفلفل ايه، اللفت المخلل بتاع ابويا ربنا يخليه لي يا رب. يا جماعه الراجل ربنا يديه طول العمر، وربنا يديله الصحه. عشان والله لو هي بتحب جدها وعشان امي الله يرحمها جدا جدا احنا زعلانين عليها قوي بجد. طبعا كنت جايبه كرتونه بيض، كرتونه البيض دي كانت بكام؟ ب52 جنيه. طبعا بفضيها كلها، طبعا مش بفضيها كلها لان بيفض منها، عشان خاطر ايه الكرتونه العلبه ما تقضيش الكرتونه. ولكن بقى ايه، اللهم صل على النبي. يا جماعه بس بقول المشكله لك بقول لك دعوه يا جماعه 40 واحد دعوه بتستجاب. ادعوا لي يا جماعه انجح واجيب مجموع واخش الجامعه يا جماعه. يا رب يا عشان رب السنه دي اخر سنه يعني. يا رب تنجحك انت عشان يلا وزيك يا نحدد جماعه مصير يا جدعان. ربنا ينجحك يا بط يا رب. يا طبعا كان عندي مواعين في الغساله، قلت برضك افضيها عشان عندي مواعين كتير كنت عايزه احطها في الغساله، فقلت افضيها برضك عشان خاطر بقى ايه احط المواعين كلها تبقى ايه في الغساله. يعني ما بحبش الحوض يبقى مش نضيف ابدا، بكره الكركبه وبكره الاهمال. زي ناس كده بتبقى مهمله، بتكسل تقوم تروق، بتكسل تقوم تغسل، بتكسل تقوم يعني بتكسل تسقي نفسها يعني بقى ميه. في ناس كده مهمله وجفيطه، فايه يعني بتكسل، يعني بتكسل تسقي نفسها. مش قصدي على حد، انا بحددش حد والله، انا بقول في ناس لكن انا بحددش حد يعني بحددش ناس معينه عشان محدش يزعل. ولكن انا بحبكم جدا زي اخواتي والله العظيم، عشان كده واخده عليكم وبحبكم، عشان كده بحب اودي معاكم في الكلام. وبزعل جدا جدا لما الفيديو ما يتشيرش، بزعل مثلا لما بتكتبليش تعليقات، بزعل جدا والله العظيم، بزعلان وبقى عايزه اعيط كمان. مش الدرجات يعني والله العظيم تاتا بزعل بقى عايزه اعيط لان ببقى تعبانه في الفيديو جامد جدا. وبزعل يا جماعه فرحوها يا جماعه. بيكتبليش تعليق حلو، بيكتبليش كلمه تفرحني يعني على قد طب انا ببقى تعبانه والله في الحاجه جدا. معلش يا جماعه انا بزعل ان هم الناس ما بتكتبليش تعليق، ببقى صعبانه عليها. لا لو حد مثلا ايه واحده طبعا كان عندي غسيل قلت اطبقه يا جماعه. معلش بس ان انا صوتي عالي عشان لو واحده بتتفرج مثلا ايه جوزها جنبها نايم ومش عارفه تسمع. لا حبيبتي انا بعلي صوت عشان توطي الصوت على اقل حاجه عشان تسمعي براحتك. عشان الناس اللي بتتفرج ايه وجوزها نايم، اللي بتتفرج وامها نايمه جنبها. بس انا عارفه الناس دي من ضمنهم انا بتفرج جنب امي وهي نايمه. لا بس انت ساعات بتروح اوضتك يعني. بفرج في اوضتي عشان الصوت وعشان خاطر ايه اسمع براحتي. ده المقطع دوت انا مسرعها لكم عشان خاطر بس ايه كان كبير وهيبقى طويل عليكم وانتوا تتضايقوا، فالمقطع ده سريع جدا عشان خاطر بقى ايه من ازاي عشان خاطر انتوا انت بتجري عشان خاطر انتوا ما تتضايقوش. فطبعا انا ببقى بطبق الغسيل كده اللهم صل على النبي وكل حاجه لوحدها. كان غسيل كتير فالفيديو طول. ولكن لو انتوا عايزين بطه معايا في الفيديوهات، في كل فيديو انا بسجل فيديو عايزين بطه اكتبوا لنا في التعليقات. كده بدات ان انا الم بقى الغسيل اللي هو الطبخ. شايفين الدولاب بتاعي، دولابي بقى كده على طول قناه غير قناه، عيد عشان الناس في المحل. الناس اللي في المحل بتقعد تقول لي وانتي يا اميره بتسيبي دولابك كده؟ هو انتي يا اميره بتطبقي دولابك كده؟ اديكم انتوا شفتوا، خشوا شوفوا بقى. انا عايزاكم تخشوا تشوفوا على القناه بتاعتي وتشوفوا غسيلي متطبق على سهوه اهو، تشوفي غسيلي متطبق ازاي.